ان شاء الله زينين. اليوم جبنا لكم رابط عن joystick، هذا سوى تسوي له، نسوي له نسخ، ندوس هاي النسخ على نس، سوي رابط جنجاس ماكر اخر اصدار، هاي نسخ، نروح روت ولا اي شي، بس لا تنسون اللايك والاشتراك. من طريقكم نزل شباب، راح تطلع لكم هيجي هاي زرقاء، تدوسون عليها وراح تنزل، تنتظرون طبعا تنزل، تنزل، تثبتونها، لا فك ضغط ولا اي شي، راح يوم راح تطلع لكم هيج، راح تطلع لكم هيجي، ترى حقا في ضوء تنزيل. شركة جيملوت تدوس، يقول لك هنا تتطلب هذه اللعبة بيانات إضافية 1973 ميجا بايت لكي تعمل على جهازك الترفيهي. تدوس نعم، راح يطلع لك هذا الخط عدم إغلاق جهازك، نعم تقدم، يعني طفي جهازك. وهذا ما في شرح، لا تنسون شباب اللايك زائد الاشتراك، ولازم ما تخسرون شيء. شباب أرجو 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 الاشتراك في القناة، وتحياتي أي شي تحتاجونه أو مذكرات في الوصف، في الكومنتات التعليقات.